ما شاء الله. ¿Necesitas copia? No, no hace falta, gracias, eh. Gracias. Muchas gracias. شكرا. Gracias, شكرا شكرا مصطفى. راه غنطلعوا لهذاك الجبل. لا هذا كيفاش كانوا كيلبسوا النصارى؟ حتى هما راه كانوا كيلبسوا الحجاب، يعني النصارى نيشان اهل الكتاب. ¿Qué es esto? Almendra garrapiñada. اه vale. Almendra dulce. هاد الشمبر هادي راه دايرة 9 اورو 10، يعني ثمن غالي صراحه، 9 اورو غير هاي، فهمتي؟ وهادشي ال bebidas 3 يورو 44، 3 يورو هادي وصافي، راه 2 يورو 5، يعني 25 درهم مغربي. Vale, voy a dejarla aquí mejor. كيما هادي تساوي هنايا 2 اورو و25 باش تعرف، يعني total 6 يورو وشي صر. فيها واحد ال planta الاخوان لتحت، ملي كتهبطوا كتلقاو ال restaurantes كما كتشوفوا هنايا، راه هنايا فين كيطيبوا بحال بوفيه بحال. Disculpa, ¿no podemos pasar? Panos abiertos están afuera. Ahí fuera. Afuera, sí. Vale. Pues ya están cerrados. Vale, gracias. قالت لك راهم الفوق ساعة الاخوان، وانا كنستنى. غنمشيو نكملوا التصوير ديالنا الاخوان، هذيك الساعة نكملوا طريقنا. اولي وايلي على البرد الاخوان، ما شاء الله. ولكن هذا البرد الاخوان بحال الا كتعيش شي حياة اخرى، فهمتي؟ الشهر 11 ولكن السياح راه كاينين يعني بالبزاف. Sí, bueno. انا بطول تحت ان شاء الله نشوفوا شنو كاين. Un caramelo. A ver. هنايا التمر 5 اورو، 5 اورو، 3 اورو كيشوف. وهاد العسل الاخوان، هاد العسل يعني naturel 100%، والناس ناشطين هنايا، فهمتي؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. ¿Qué es esto? Almendra garrapiñada. Ah, vale. Almendra dulce. A ver, ¿no? Vale, gracias. Muchas gracias. اللوز الاخوان. Con miel. Con miel natural, ¿no? ¿Sí? Ah, vale, qué bien, ¿eh? Muy bueno, ¿eh? No, se suele hacer siempre con Muy bueno. Lo hacemos aquí con miel para rebajar el azúcar. Ah, vale. ¿Y cuánto vale? 2,5 euros. Tienes aquí Dos. dulces. اه vale، 2 يورو et medio. كما كتشوفوا الاخوان راه فيه 2 يورو هاد الشكاره هذا. Todo igual, ¿no? Sí, todo igual. Claro, sí. De hecho, Vale. precio aquí de Francia, así no da pie a. Vale, quiero una, por favor. Bueno, para ti, ¿quieres bolsa? No, para comer aquí. Sí. En tarjeta, por favor. 2 اورو 50 هي 25 درهم الاخوان مغربية. ¿Está? Muchas gracias. Que vaya muy bien. شرينا الاخوان اول حاجة جينا هنايا، ولكن راها ما شاء الله راها واحد المذاق الاخوان، حيت مخلط مع العسل والجنجلان، يعني هادشي naturel مع اللوز وكذا، راه مذاق خيالي. يلا خي مصطفى نمشيو نطلعوا للجبل. ان شاء الله غندير واحد التحدي مع راسي وانا ومصطفى، راه غنطلعوا لهذاك الجبل. لا. Hola, buenas. Quiero también una botella de miel, por favor. ¿Cómo este de? ¿De eucalipto también? Sí, claro. Es la misma casa. Sí, pasa nada. También Sí, que venimos sí. Eucalipto es bueno para el sistema respiratorio, bronquios, para el invierno va muy bien. Ah, vale. Muy bien. انا غير خدينا واحدة الاخوان وانا كنت عارفين تكون. Mira, mira, mira. ¿Necesitas copia? No hace falta, gracias, eh. Muchas gracias. Gracias, شكرا. راه كيعرفوا العربية الاخوان، ماشي راه ندير تحدي مع راس الاخوان، اما كاين غير اشكروا هذا خاي. نطلعوا على رجلينا حتى لتما ان شاء الله، وغنشوف هذه المغامرة وغنصور لكم هذه المغامرة هذه اللي غتعيش. حنا في طريقنا للقمه ان شاء الله، ولكن يا خوتي واحد البرودة راه ما يمكنش، راه يديا طاروا صاحبي من شده البرودة هنايا. درت واحد الغلط، ما هزيتش التيكيتا من الدار صاحبي، ماشي راجي خليتها في الطوموبيل، راه كاينه، خليتها في الطوموبيل كاين بعيده، ما نقدرش نمشي ليها، فهمت؟ واه، شوفوا شوفوا الاخوان، شوفوا كم كتشوف واحد المناظر اللي خلابة الاخوان، اللي ما غاديش تندم عليها. شوف شوف الاخوان، تماك واحد الساعة هي راه كيجلسوا تماك الناس. اوه والله العظيم الاخوان، هاد الطريقة ديال ما غاديش نندم عليها، واخا صعيبة شوية، ولكن راه الخيال العلمي الاخوان. شوف راه الناس راه كيهودوا، حيت كاينين اللي طلعوا الفوق، وهنا غيبانوا الشباب الاخوان، فهمتي؟ Transporté باش تطلع هاد العقبه. حيت في الكاميرا كتبان شوية عاديه، ولكن اما منظر اللهم الا جيتي في الواقع راه عقبه راه هايده. شوفوا الاخوان، غادي نصور لكم واحد اللعيبه، انا ما فهمتش يا الاخوان. هذا شوفوا الاخوان، شوف ها كيفاش كانوا كيلبسوا النصارى الاخوان، هذا كيفاش كانوا كيلبسوا النصارى باش تعرفوا صح. حتى هما راه كانوا كيلبسوا الحجاب، يعني النصارى نيشان اهل الكتاب.